ده بقى لما نحب نعمل شغلنا بحب عليه. بص انا فاجئت اعملها. يا سلام. باينة؟ قمر. لا قمر. طب بص بص اهو، بص في الصورة. والله أهو. باين دي مطبخ مكركب شوية. ما شاء الله. بس تسلم ايدك بجد. هنعمل ايه النهارده؟ النهارده برجر، جايبين العيش بتاع البرجر. يلا بسم الله. ناخد البرجر بقى عشان ايه؟ مش عايزين نشتري البرجر من بره، لا ده احنا جايبين لهم العيش وهنعمل البرجر وهنعمل البطاطس بصوص الجبنه، هنعمل كل حاجه عشان ما يشتروش الحاجه من بره ونعملها في البيت بكل. يلا بس عقبال ما نحضر الحبشتك هناك. ولا تقولوا لي ماك بقى، ولا تقولي هاردز، ولا تقولي اي حاجه. مطبخ السعاده الجديد عندنا احنا وبس. هنعمل ايه؟ جبنا الهالبينو جبنا الهالبينو والبيكل. حط بقى البرجر. انا مش عايزه حد يشتري اكل من بره خالص. حط شويه. يا وعدي يا وعدي يا وعدي، فين الباص بقى؟ ولا تقولي لي ماك ولا هاردز ولا مش عارفه مين راح فين. يا وعدي شكل برضه طعم ما حصلش. يا وعد. عظمه عظمه. ونحط بقى وجايبين العيش برضو اللي هو بتاع. نحط بقى ايه الجمال ده. نحطها نبلع بيها سندوتشاتنا. يعني جايبين الجبنه بتاعت كرافت وجايبين بتاعت نور بصوا، وجايبين صوص الكاري بصوص الاناناس وباربيكيو كاتشب. والباربيكيو بتاعتنا. فين الساوث ايلاند؟ ساوث ايوه ايلاند. ده بصوا بقى شويه الصوصات دي اللي بتدي طعم حلو قوي للبرجر. طب انتوا بتحبوا البصل فوق ولا تحت؟ السكر لسه اهو لسه كمان لسه ايه الجمال ده؟ ايه الحلاوه دي. نعمل واحد كمان. نعمل بقى، احنا ورانا حاجه. يلا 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 يلا. مطبخ السعاده النهارده ولا ماك ولا هاردز ولا اي حاجه. عملنا البرجر بتاعنا الطري الجميل التحفه. قلنا مطبخ السعاده من السبت للاربعاء الساعه 2.